صباح النور والورد والياسمين والعنبر عليكم يا ربي. ان شاء الله نهاركم مبروك، ان شاء الله نهاركم طيب. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ونهار جديد، ومرحبا بكم اليوم. باش قلت لكم راني عملت باش تالون الاسبيراتور. مازالوا تو كي جابوها لي. حبيت نحلها معاكم ونوريها لكم لاني الاخرى معاش عيني بان نشوفها، انا معاش عيني باش نشوفها. المهم استنى دقيقه نهبط لكم شويه الكاميرا باش تشوفوا معايا الاسبيراتور اللي جبتها اليوم. فوالا نشوفوا واش فما في الوسط. زي الطاطا كي جابوها هذوك لي صغير، هذوك لي حاجه اخرى ما نعرفش عليها. هاني نقعد نوريه لكم مليح. فوالا زي تو عملوا لي تليفون قالوا لي حطيناها لك في البلكون البرا. هذه الاكو نتاعها نتاع الضو، نكتشفوا مع بعضنا كل شيء. قلت اليوم مش باش نعمل اسبيراتور الاخرى، مش باش نمسها الجمله الا ما تجي هذيا. يا اخي هاي جات قبل ما تجي. ما حبيتش نكمل لكم الفيديو بشويه على خاطر شي الفيديو باش يطول عليا برشا. حبيت نقول لكم هذوما التيوبات نتاعو اللي يلصقوا في وسطهم، وفيها الاكو نتاعها نتاع الضوء اللي باش نحط فيه الضوء، وال فيها كيما البرس هذاك نتاع الضوء، والبرسات معاه. فما برسه صغيره باش ننظف فيها من داخل بالكل. شطب زوجة هي هذيا الاسبيراتور. بصراحه بعد ما جربتها باش نقول لكم اكثر من روعه. اكثر من روعه. المهم هذه اليد نتاعها الملوطه، وزاد فيها مثلا كي تبدا في بقعه ظلام وهي تبدا تمشي توريك يعني التراكن ولا البقايع اللي فيهم الغبره ولا فيهم اي حاجه تشعل بالضوء. وهذاك اذا حبيت تعلقه هكا في الحيط باش يقعد يتعمر، يعني السبيراتور تقعد تتعمر بالضوء. وهاني تو قاعده نوري فيكم كيفاش نركبها. انا عمري ما ركبتها، كنش بتاع اختي جربتها هكاك، عندي عليها فكره صغيره يعني مش فكره كبيره. قلت خليني نقرا الكتاب ومن بعد نقول لكم. هاي ركبتها كلها وعندها البرستات الاخرين، يعني هذه باليد النجم نحيها غير بكا تو حطيت لها الضوء اذا ما تتعمر هكا قاعده تتعمر. هو الاكو نتاعها قاعده يتعمر يعني بالضوء. تشوفوا فيه يكمل يتعمر ونوريه لكم بعد. اما خفيفه ومحلاها وماهيش بكابل نهار كامل يجي في جهتك، بصراحه عجبتني. اما مازلت ما نعرفش تنظيفها. اما المهم يعني هاي جات وقاعده تتعمر. كي يتملاو هذيا ما عادش تشعل يعني صاي نجم نعمل بها. نخليها توا تتعمر ونرجع لكم بعد ما انا خملت الدار باش نشوفوا شنيا يعني قوه النظافه نتاعها. باهي حطيتها عندها يمكن نص ساعة توا تتشرجع يعني تتعمر بالضوء لأنها ما تمشيش من غير الضوء. يمكن مازال لها صيف ساعة، يلزمها على الأقل ساعة تقعد تتعمر ومن بعد نرجع لها. نحيت تاع الصالون وخليت كل شيء هكا باش ديريكت نعمل الاسبيراتور. جيت لهنا عملت الغداء، طيبت الغداء هاكا. عملت جلبانة يعني من غير طماطم، يعني زعرة، احنا نقولوا زعرة، جلبانة بالدجاج والخرشوف ولا القنارية.
وطابت توا صايي. قلت تغسل المعون هذايا خاطر ديجا حطيت ماشينه وكلها نظيفه توا هذيك لازم نخرجها. اما عندي هذايا الكبير الكل باش نغسلو توا بيدي مادام ما تشارجات الاسبيراتور. وخليكم معايا واهلا وسهلا بكم. كما شفتوني بعد ما طيبت الفطور بقى لي المعون الكبير الكل هذاك. قلت خليني نغسلو تو مادام قبل ما تتشارجا بالكدا بالكدا الاسبيراتور خاطر باش تطول لي نهاير كامل في اليوم يمكن الله اعلم. يعني اول مره يلزمها تتشارجا بالكدا وعلى ذاك قلت خليني نجي نغسل المعون هذا كله وفرغت الماشينه وارتحت منها. المهم نكمل هذا المعون هذا اللي في يدي. وتوا قلت مادام غسلت المعون هذايا باش يتسقطر شويه من الماء نعمل قهوه نشرب قهوه وبعد نكمل. ديما قضيه قضيه ديما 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 ياسر. قلنا نرتحوا شويه 5 مينوت يعني 5 دقائق. وبعد نرجع نكمل معاكم. يا تعبت نستنى حتى الاسبيراتور هذيا تتعمر بالضوء لانها مازالت ونرجع لكم بعد شويه. وتوا جيت للمطبخ مره اخرى. جيت قلت نفرغ الماشينه كلها نفرغها. قبيلك قلت لكم باش نفرغها وما فرغتهاش فنفرغ شويه منها ونمشي قبل ما نعمل قهوه. وتوا قلت خليني نكملها ننظمها كلها ونفرغها حتى لين يتقدر لي المعون الاخر باش ننشفه ونعاود نرجع لبقعته. اكيد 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 يعني. بالضوء يعني. وتوا قاعده نجرب فيها بصراحه من قبل لسه كان فت خفيفه يعني وما فيش كابل ما فيش حتى شيء عرفتوا. توا نجربوها على انا تو عملت بها اخضر يعني فيها تو دوب ما جربت اخضر الوسخ والغبره.
بصراحة روعة روعة روعة. عملت دوب الفوتاي هكايا وشوية الزربية هذي، يعني ما عملتش برشا. اخسر اخسر يعني بصراحة هذاك اللي خلاني انا خذيت هذيا، خاطرش كي جربت بتاع اختي زاد هكايا دقيقة من زمان هكا شوية بركة نظفت، طلع شيء عمري ما كنت نتصوره انه موجود يعني على الزربية ولا على الصالة ولا. بصراحة ابهرتني والله، حصيلة موجودة في امازون وماهيش غالية بصراحة. تحفونة برشا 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 زادة عن تجربة توا في الطرف هذايا بركة، يعني روعة. بصراحة باش نقول لكم انه المكنسة هذه اللي خذيتها اكثر من روعة. كان فما حاجة اكثر من روعة تو نقولها لكم، اما ما فماش بصراحة. يوميا حتى ولو يعني يمكن يجي يوم ما نعملش الاسبيراتور في الدار، اما ما فماش ما نلقاش الشيء اللي خرجته لي المكنسه نتاع اليوم. راهو دوب عملت التبش، عملت هكا شويه دوب هكا من قدام وشويه الديفون، شعر وغبره وبكتيرين وكل خرجتهم حصيلوا شو نقول لكم اكثر من روعه. انا جربتها وعن تجربه كلمتكم وقلت لكم عليها اذا تحبوا تشتروا. المهم ان شاء الله عجبتكم. اغسل مرة اخرى عودت لها، اغسل حاشاكم الوسخ كيفاش والغبرة والبكتيريا وكل شيء. المهم ان شاء الله نهاركم مبروك، ان شاء الله نهاركم سعيد وطيب، ويا ربي تعجبكم عجبتكم المكنسة الكهربائية ولا شطاب زوجة. ان شاء الله عجبتكم وحصيلوا كيما قلت لكم راني بشتريتها من امازون. بشتريتها نهار الجمعة جابوها لي نهار الاثنين، يعني ما شاء الله عليهم ربيت فيسا فيسا يجيبوا غير بركة سبت وحد ما يخدموش. واش راه جاتني متغدوة محلاها عجبتني. حتى كي تبدا تبدا تخدموا فيها هكا في بقعة ظلام ولا حاجة اغزروا ضوء، يعني بالضوء فيها توريكم البقايا على الاماكن المسخة يعني والكل، يعني حلوه برشا هي برشا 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 عجبتني. المهم ان شاء الله تعجبكم انتوما زاده وان شاء الله نهاركم زين. واللي عجبوا الفيديو يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولايكات لايكات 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 برشا وتعليقاتكم الحلوه ما تحرمونيش منها. ونهاركم زين وان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد. بسلامه، باي باي.